مشاهدينا الأكارم، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها من الفضائية الإرترية، نستهلها بالعناوين. اختتام مهرجان إرتريا 2024 والذكرى الخمسين لمهرجان بولونيا. حملة الطلاب التنموية 2023-2024 تنهي نشاطها. حل مشكلة مياه الشرب في مناطق مديرية دباروا. الجفاف والجوع حاصران منطقة جنوب قارة أفريقيا. بغداد تستدعي القائمة بأعمال سفارة بريطانيا إثر تصريحات للسفير. والصين تطلق دورية في مضيق تايوان لضمان السلامة البحرية. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. اختتمت اليوم 18 رسميا فعاليات مهرجان إرتريا لعام 2024 والذكرى الخمسين لمهرجان بولونيا الذي افتتحه فخامة الرئيس سياس أفورقي في 10 من الشهر الجاري. وأشار مفوضية الثقافة والريادة السفير زمد تخلي في ختام فعاليات المهرجان الذي حضره الوزراء ومسؤولو الجبهة والدوائر الحكومية إلى ترسيخ المهرجانات التي تقام داخل البلاد والمهجر وتلعب دورا كبير في تقوية الوحدة الوطنية إلى جانب تبادل القيم الوطنية ونشر وتعريف الهوية الإرترية، وذلك استنادا لعراقة تاريخنا وخياراتنا السياسية بالإضافة إلى تكوننا الاجتماعي. وأضاف أن ما يميز مهرجان هذا العام هو المشاركة الواسعة للشعب الإرتري والجاليات المختلفة في تقديم الفعاليات، مما يضعه ذلك في منصب تاريخي. وأوضح أن العروض التي تقدمها الأقاليم تطرقت عن الجوانب الثقافية والاجتماعية والتنموية نتيجة لتقديمها بطريقة مدروسة. وقد تطلب الاجتهاد في العمل على توثيق مهرجاناتنا عامة ومهرجان بولونيا خاصة. وذكر التقرير الذي قدم بأن عدد زوار مهرجان إرتريا 2024 والذكرى الخمسين لمهرجان بولونيا وصل إلى 400 ألف زائر، حيث قاموا بمشاهدة العروض التي قدمتها الأقاليم والجاليات، بالإضافة إلى المعارض التجارية والعروض الثقافية الشاملة للفنون والتراث. وفي الوقت ذاته تناول التقرير الفعاليات بالتفصيل. هذا وقد قدمت في الحفل الختامي جوائز للجهات المشاركة. شهد مهرجان إرتريا 2024 والذكرى الخمسين لمهرجان بولونيا انضباط الزوار بالقوانين العامة، مما يبرهن القيم المجتمعية لدى الشعب الإرتري. وقد أفاد سفير إرتريا بإيطاليا السفير فيسهاسين بيطروس ومسؤول الشؤون الشعبية والجاليات الإرتريا بألمانيا السيد كحسي تولدم أن المهرجانات الوطنية ومهرجان بولونيا خاصة يمتلك تاريخ عريق يعكس قيمنا السمحة وتاريخنا وحدتنا الوطنية والنضالية. وأشاد الزوار بأن الالتزام والانتظام بالقوانين في استخدام المواصلات العامة ساعدهم في الاستمتاع بالمحتويات والخدمات المقدمة في مهرجان إرتريا عام 2024 والذكرى الخمسين لمهرجان بولونيا، شاكرين جهود رجال الأمن وخدمات المواصلات عامة وملاك سيارات الأجرة. وأوضح مسؤول مكافحة الجريمة في شرطة الإقليم الأوسط الرائد كاسة دباس أنه لم يسجل أي حادث مروري داخل ساحة المهرجان، مشيدا بالوعي العالي للشعب الإرتري في المحافظة على السلامة العامة. وأشار أحد الزوار إلى أن خدمة سكة الحديد المقدمة للترفيه تساعد الشباب والأطفال بتعريفهم على تاريخ سكة الحديد الإرترية. اختتمت رسميا أنشطة النفير الطلابي لعام 2023-2024 التي بدأت في 8 من يوليو المنصرم وحتى 17 من أغسطس الجاري. أنجز النفير الوطني 26 بمشاركة 28,600 طالب وطالبة، 33% منهم من الطالبات، بإشراف أكثر من 1000 معلم وخبير زراعي وكادر طبي متجول. وانتشر البرنامج القائم في 126 نقطة نفير و44 مديرية على مستوى البلاد، وشملت الأنشطة المسيرة للحفاظ على المياه والتربة بنسبة 96% و4% اختصت بحملة سلامة المرور.
وصيانة الطرق الترابية بالإضافة إلى أنشطة أخرى. وقد أنجزت في إقليم جنوب البحر الأحمر أنشطة نفير بدأت في 10 من يونيو وحتى 14 من يوليو مراعاة الأحوال الطقس في الإقليم بمشاركة 500 طالب وطالبة. وأشار منسق النفير التنموي في فرع التعليم بالإقليم الأوسط الأستاذ جيتوم يماني بأن الأنشطة تضمنت المحافظة على المياه والتربة وحملة السلامة المرورية وتنظيم المستندات والأرشيف في الإقليم. وأشاد قائد الشرطة المرورية بالإقليم الأوسط الرائد هايلي براقي ورئيس جمعية السلامة المرورية السيد ستيفانوس حبت مريم باستفادة الطلاب من التدريب المروري الذي قدم لهم، كما ساهم التدريب في نشر ورفع الوعي المروري بالإضافة إلى تنظيم السير في الشوارع المزدحمة والمكتظة. الجدير بالذكر أن طلاب المرحلة الثانوية يشاركون سنويا في الحملة التنموية الطلابية. بدأ مشروع توفير المياه الصالحة للشرب في مديرية الدبار عام 2021 ليخدم سكان القرى المجاورة لعد فلسطين. شمل المشروع إنشاء خزانين كل منهما بسعة 250 برميل ومضختين تعملان بالطاقة الشمسية وحفر بئرين كلاهما بعمق 12 متر ومد 800 متر من خطوط الأنابيب بالإضافة إلى نصب 9 نقاط توزيع للمياه. وأوضح مقدمو الآراء بأن المنطقة كانت تعاني من مشكلة حقيقية على عدم توفير المياه الصالحة للشرب، وأن إنجاز المشروع مكنهم من ضمان وسهولة تلقي مياه الشرب، مؤكدين اهتمامهم في العناية والمحافظة على فعالية الخدمات التي تقدم لهم. تقع ضاحية عد فلسطين على بعد 30 كيلومتر من مدينة دبار. قدمت وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في الفترة من 14 وحتى 28 من أغسطس دورة تأهيلية لأعضاء لجنة إعانة المسنين وتطوير المعاقين وإعادة التأهيل في كل المديريات. وأوضح خبير السلامة الاجتماعية الشاب محلول دكيروس في لقائه بوكالة إرينا في 15 من أغسطس الجاري، أوضح أن برنامج تأهيل المعاقين المرتكز على المجتمع بدأ في 1994 كما توسع ليشمل إعالة المسنين وتقديم رعاية ذوي الاحتياجات الخاصة. وأضاف بأن أهداف اللجنة تقوية إعانة محتاجي الرعاية وتنوير المجتمع لإتاحة الفرص لهم بالمشاركة المتساوية وتمكينهم على الاعتماد الذاتي. وأوصت مدير فرع الوزارة في الإقليم الأوسط السيدة جمعة إبراهيم ومدير مديرية قلعة فيها السيد محاري يوهنس أعضاء اللجان للتعرف على الجهات المحتاجة وتقديم المساعدات لهم بمساهمة المجتمع. مشاهدينا، كانت هذه تفاصيل الأنباء على الصعيد المحلي. فاصل قصير ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. على الصعيد العالمي، قالت المجموعة الإنمائية بمنطقة جنوب قارة أفريقيا أن نحو 68 مليون شخص في هذه المنطقة يعانون من آثار الجفاف الناجم عن ظاهرة النينو التي قضت على المحاصيل الزراعية في أنحاء المنطقة. وقد أضر الجفاف الذي بدأ مطلع العام الحالي بإنتاج المحاصيل الزراعية والثروة الحيوانية مما تسبب في نقص الغذاء وإلحاق الضرر باقتصادات بلدان المنطقة. واجتمع رؤساء المجموعة الإنمائية بمنطقة جنوب قارة أفريقيا التي تضم 16 دولة في حرارة عاصمة زيمبابوي لمناقشة قضايا إقليمية بما في ذلك الأمن الغذائي. وقال الأمين التنفيذي للمجموعة إلياس ماغوسي إن حوالي 68 مليون شخص أو 17% من سكان المنطقة بحاجة إلى مساعدات. استدعت السلطات العراقية القائمة بأعمال السفارة البريطانية في بغداد لتسلمها مذكرة احتجاج على خلفية تصريحات السفير ستيفن هيتشن حول أمن العراق. واعتبرت بغداد تصريحات السفير تدخلا في الشأن الداخلي وخروجا عن المهام الدبلوماسية المناطة به.
وجاء في بيان أصدرته وزارة الخارجية العراقية نشرته الوكالة أنه استدعيت القائمة بالعمالة روث كوفيردال بسبب تواجد السفير خارج العراق، وسلمت لها مذكرة احتجاج إثر التصريحات التي أدلى بها سفير المملكة المتحدة لدى جمهورية العراق ستيفن هيتشن، والتي مست بمضمونها الشأن الأمني والسياسي بشكل يعكس صورة قاتمة عن العراق حكومة ومكونات. وكان السفير البريطاني في مقابلة قال فيها إن الميليشيات الخارجية عن نطاق الدولة قد تورط العراق في مشاكل دولية أو حتى قد تجرها إلى حرب. قامت إدارة فوجيان للسلامة البحرية الصينية بدورية بحرية لمدة 30 ساعة في مضيق تايوان للحفاظ على نظام الملاحة وضمان السلامة البحرية. وشارك في العملية أسطول من 3 سفن صينية وعلى مدى 413 ميلا بحريا في 30.5 ساعة. استهدف الأسطول المناطق عالية الخطورة حيث غالبا ما تصطدم السفن التجارية وسفن الصيد وتكون عرضة للحوادث. وقام الأسطول باتخاذ إجراءات صارمة ضد المخالفات البحرية وفرض نظام ملاحي صارم وضمان سلامة السفن هذا الممر المائي الحيوي. ويشكل مضيق تايوان شريان حياة بالغ الأهمية للتجارة الساحلية للصين، حيث تبحر السفن المتنوعة يوميا. وصلت درجات الحرارة في البحر الأبيض المتوسط إلى مستويات قياسية للسنة الثانية على التوالي، مما يهدد الأسماك والنباتات البحرية ويعزز تكاثر الأنواع الغازية ويزيد من حدة الأمطار في منطقة تتأثر بصورة كبيرة بآثار الاحترار المناخي. وقال الباحث في معهد علوم البحار في برشلونة جوستينو مارتينيز إن متوسط الحرارة السطحية اليومية للبحر الأبيض المتوسط وصل في 11 من أغسطس إلى 28.67 درجة مئوية، وهو معطى قريب من الرقم القياسي البالغ 28.71 درجة مئوية المسجل في 24 من يوليو 2023. وتأتي هذه المعطيات الأولية من بيانات أقمار اصطناعية من مرصد كوبرنيكوس الأوروبي يعود تاريخها حتى العام 1982، وذلك على مدى فصلي الصيف متتاليين. كان البحر الأبيض المتوسط أكثر حرا مما كان عليه خلال موجة الحر غير العادية في صيف 2023، عندما وصل المتوسط اليومي لدرجة حرارة سطح الماء إلى 28.25 درجة مئوية، وهو رقم قياسي سابق دام 20 عاما. نختم نشرة هذا المساء بالتذكير بأهم وأبرز العناوين. اختتام مهرجان إرتريال 2024 والذكرى ال50 لمهرجان بولونيا. حملة الطلاب التنموية 2023-2024 تنهي نشاطها. حل مشكلة مياه الشرب في مناطق مديرية دباروا. الجفاف والجوع يحاصران منطقة جنوب قارة أفريقيا. بغداد تستدعي القائمة بأعمال سفارة بريطانيا إثر تصريحات للسفير. والصين تطلق دورية في مضيق تايوان لضمان السلامة البحرية. انتهت النشرة، إلى اللقاء.